الموضوع بيصير كبير وقت الكبار بدهم هيك. خليها تغيب عن العين، هلأ الكل أعمى. اسم عائلتنا بيتحول لسم إذا حدا بيقرب عليه من دون موافقتي. وين بنتي؟ نسيها. قتلني سيادة الرئيس، بس وحياتك وحياتك دمي رح يضل لاحقك لآخر عمرك.